الحب والحرب والحنان ويلي سيارتي الجديدة. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كله بخير. طبعا هاي يعني شو اسولف لك عليها، تعبتني. التراقب للماكينه البلاد ما لعبنا بيها، كل شيء ما لعبنا بيها، بس شوية هيدرز سرعة وما ادري شنو من جوا راديتر قتالي، هذا على مود ما تحمى بسرعة. كنا البنيد سويناه كربون، شلبت هنا اني هنا هذا البنيد سويناه carbon fiber، تمام؟ بي شوية هذا ال wire نشده فيك، يعني ما فيك. والله شو احكي لك بعد، التايرات هماتين صغرتن نعمتن على مود الانطلاقيه، حلو؟ وجوا شدينا درع، تشوف لي هذا ال side brake هماتين نوعية فاخره، كلش فاخره. والله شو اقول لك بعد عليها، هذا هماتين الصندوق carbon fiber. ذني شنو ذني اللي ورا هذا واحد مال كريوسين، وقود الطائرات، تشتغل بوقود الطائرات، وهذا عليمنا نفط بنزين، okay شوية كذبنا. المهم فالسياره كلش حلوة صارت هسه، راح اشوفكم التعجيل مالتها والدمبلكسن مالتها. يا الله سد البنيد لان غالي لا يطير. رعب لو مو رعب، رعب لو مو رعب، على كيف على كيف. طبعا نعطيها brake وياها. شوف لي شوف لي الجمال والدلال، جمال ودلال. هي هاي شنو هاي الزعره، شدي شدي يا زعره. طبعا يعني من الصعب واحد يسيطر عليها، بس انا كخيال 65 سنة لا طبيعي. شوف لك مليم مليم يجي سايق 700 سنة. انا نفحصها هنا. طبعا هاي اللي ثاني طلعه بيها، الطلعة الاولى تجربه. هذه بعد 320 330 تجيب هيك طبيعية طبيعية، ال 400 تجي. بعد الداخل اللهم صل على محمد وال محمد. ديلوكس سيارة بلاديه، بس شنو حورناها كلها. زين ويا ما نجرب اني، انا بالشدات عند الشيخ ولا الشيخ. مكالمات الهاتفية يكون قاعد ما نايم. 2 2 2. الو شيخي. حبيبي انت شيخ لو مو شيخ؟ هاي شنو السؤال هذا؟ شيخ حقيقي ما حقيقي تدري شلونك عيني؟ حبيبي الله يخليك. وايش بيك شو قالب وجهك؟ اي حبيبي انت شلون تبي ذاك اليوم الدقة مال مكافحة مالتك؟ دقه مال انت مو قدها، انا شو اسوي لك؟ انا مو قدها؟ اي الولد هم اخذوا عليكم والله. انت شوف انت شو متفق وياهم؟ ايش دافعين لي؟ قد دفعوا لك؟ شو دفعوا لك؟ والله لا دفعوا لي ولا دفعت لهم، انا شو علي؟ انت مو قدها. رحم الله يهديك، مو مشكلة مو مشكلة، هاي بعدين احس انت بعدك ما طبيت انسحلت، قبل طبيت لهم وانسحلت، مو موضوعنا شيخ. اعوضك بغير سؤال، ايش فيك ليش تضوج مني شيخ حباب؟ لا مو انا يعني صار، يعني انت شفت اللي صار، ماتوا من عند اثنين وما يموتون، شنو يعني فدوه لي؟ اي فدوه لك هاي. هسه بعدين انا اطلبك فلوس هسه تعويض. فلوس تعويض؟ تتفصل يعني؟ اي طبعا. تاخذ فصل مني شيخ؟ شو اولادي راح عن هيك هدر؟ انا رئيس الوزراء. ورئيس الوزراء هو ما دام انت رئيس وزراء اريد منك تعويض، هسه الفلوس كلها جويدك. تعويض؟ باوع لا تخليني ارجع البداية تعارفنا. اي تتذكرها لو ما تتذكرها؟ يعني اعتبرها تهديد؟ لا تخليني ارجع لهذيك الحالة، ايه انت بكيفك بعد. لو نسيت فالظاهر نسيت. لا لا ما نسيت. شلونك شيخ، شو اخبارك؟ شلونك سيادتك؟ الله يسلمك. لا انت اخويا، شلونك اخبارك امورك؟ حياك الله. يا ولا وين انت وين انت؟ انا بالمقر. شو قعدت الصبح ما لقيتك، ما ادري وين رايح. اي مو كانت اكو معجزه ضمك اياها، يعني مو معجزه انما شيء انفلاقي. اي ويلي يابا شنو؟ اي والله هسه راح اجيك واصدمك بيها. بابا باختصار قاعد الولد اعطيهم سياراتهم الرياضية، جايك انا حصدمك. ماشي okay؟ ماشي ماشي حبيبي. هلا هلا بالشيخ. وين الشيخ؟ وينك شيخي؟ ويلي علي بابا على ال carbon fiber شلون قوي على لا يا الله غرزنا. رجع شوية. هاي تايراتها ناصيات، السيارة ناصية قبل تغرز. يمكن صوتها عالي. لا مضبوط، ما بي شيء ما بي شيء. ممتاز، انتم تطربون على هاي الاصوات. ادري بيكم. عمي قوة قوة، سايق سايق. اني اعوذ بالله من كلمة اني سايق. صدق شباب الانستا وشوارب الحجي حسابه موثق، تمام؟ تمام. بدنا نطوره شوي، بدنا ننشر بيه حياة واقعية ومقاطع وهاي ستوريات هماتين ترتيبات، لان الانستا ماكو، يمكن بلشت بيه قبل اسبوعين، كنت لا انشر بيه لا هاي، فكلها تقول لي سوي لنا انستا وسوي لنا انستا، نريد نسولف وياك ونحكي وياك، فضيفونا هناك اذا قوى الحساب حتى نفتح بثوث مباشرة هناك. ماشي؟ وين الشيخ؟ ما تقول له لا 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 لا، خطره هاي بعد التعجيل مال شو اسمه قبل تطبق. صدق نسيت اسولف لكم على الجير. الجير 18 سرعة، لا كذا ب8 سرعة، بس شنو تعجيل خرافي. ابو الاكسل وين مضيف الشيخ ابو جعفر؟ الله، اسم الله عليكم. وين راح؟ اطلابه عادي. يعني الشيخ بالفصول كارثة، بس يفصل. شنو يا اخي شلونك عيني؟ انت شو مسوي؟ انت لعيونك، لعيون الشيخ احلى فصله، احلى فصله لعيون الشيخ. هذا منو طخني؟ لك الشيخ المطل، مطلو الشيخ. شلونك عيني الشيخ؟ اقول لك انت اللي صوتها منين جاي؟ شفته سمعته؟ من هناك من بعيد وسمعت. والله تعال خل اشوفك، تعال والله تعال تعال خل اشوفك، تعال. منين لك هاي؟ تعال. ماكو شراب شيخ، خل احكي لك على شو اسمه. عين. ما شاء الله. يا هلا يا هلا شيخ، راقب لي. ما شاء الله. راقب لي، شوف لي، تعال شوف لي الهيدرز ما ادري شو اسمه، شوف لي احسب لي كم سلندر، هي 8. اي اي شوف الكتفات هاي هنا، بس هاي الكتفات شوي موتتني. هاي واحد اشوف هاي واحد. هاي انت مسويها على ايدك؟ كله بيدي. بعد من الصبح اني وين؟ من الصبح لي هسه. ثاري يوميا ماكو. اذا تشوفني ليش اختفي يوميا نص ساعة الصبح؟ اي لا والله على ايدك. شوف لي الراديتر، انت شوف لي الراديتر، باع لي الراديتر، باع والله. شوف لي الراديتر من جوا، يعني طسه عالية سلم لي. دير بالك، لا دير بالك. مو؟ اي جهزت لنا الولد عمي؟ اي جاهز الولد مثل ما قلت بالتليفون. okay تعال اصعد وياي الشيخ، قول لهم خلي يجون ورايا. والله راح اصعد ولي. يابا هاي الغضب شنو هاي؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. راديتر فوق تخبل هاي. شيخ هاي عود بيعوا لي اياها، okay؟ تدلل تدلل. وديتك الله يسلمك. جاهز انا ابو شارب، جاهز روح. يا الله. ها شيخ، ها شنو؟ وين يابا شنو قاعد هاي الغريبة؟ شيخ حول شيخ. يلا اصعد. اصعد. يا كريم يا الله. هذا شنو هذا الحماية؟ شيخ شو انت مجهز لي فراريات وهاي شنو هاي شيخ؟ اسمع اسمع الصوت، عوف الفراريات، اسمع شوف شوف وين يابا. لا متعوب عليها. والله متعوب متعوب متعوب. هاي لي الك والله، خذها بطلت ما طالع. حياك. لا مو هسه مو هسه. والله حياك شيخ، وياك عيني وجارك، تعال تعال. تنعز عليك شيخ. حياك الله حياك. وخر وخر. يلا يلا. غير لو انت ليش تتعبني؟ ليش ما تنزل يعني؟ تفضل شيخ تفضل. يلا يلا. شيخ وين ناخذهم؟ مكان يعني درب طويل نقدر ندوس بيه بنزين. ندوس بنزين؟ تعال. اي ذاك المطار، هناك مطار. مطار وين؟ اي اطلع قبل. طلعت لك. شوف هاي الدودة ايش يروطون ليش؟ يلا يقول لي GPS، رابط GPS. رابط GPS. يابا عليك الله شيخ، قولوا علمهم شلون يسوقون. والله انغث. ليش يروط؟ ليش هيك يمشي؟ ليش؟ انا اذا افتهم ليش ليش هيك يمشي؟ ليش؟ وين شديت ال GPS؟ تقدر تطلع قباله. اطلع قباله يا عاش. اي شيخ شوية شنو مدربهم على السياقه؟ شو سياقتهم صايرة احلى. اي بعد احنا تدري بعد عندنا سيارات، احنا من قدرات، هاد قدرات اني ابو شوارب ما تقدر عدني هنا ابو شوارب. بس شنو هم ربعك؟ ميزانية مالتي يعني ما ادري صعبة شوي، صعبة. يا صح الدينار صعبة، انا مشتغل به بالحرب العالمية الثالثة الرابعة وما سيطرت. وانا قلت لك 12 سلندر يعني قوية السيارة، دفع قوي. طبعا. هاي الخارطة مالتك شيخ؟ هاي الخارطة مالتك، واحد هنا ما ينزل الدروب. هاي الخارطة مالتك؟ اتحداهم اذا جوني. الله اكبر. لا تخاف، هاي بيها تعديل تلقائي. بابا تدري شنو بنفسي؟ اك مش هم اقتلهم بالحقيقة. هذا واحد معلق بالجبل فوق. تعال يا علي تعال تعال. فد يوم والله احطكم شيخ كلكم حلو، حتى تمرنك على السياقه. والله شوف يعني قبل انا كنت سواق محترم، بس بعد العمر تدري بعد. اي العمر، اي دوره كبير. اي العمر له حوب عمي. بابا راح ادوس brake راح يطب بيه قبل. شوف ليش ما يخلون مسافات؟ لك ها كلها لك لك علمهم، لك علمهم. مين منا؟ اي طلعوا قبل مو؟ اي هذا المطار عندي. هذا المطار، هذا مخزن مالتي القديم. اي هذا يمكن مو سريع كلش. مو؟ من هنا للنهاية ما انا brake ما عندي اطلع قبل اسلمها تراب. منو اول واحد؟ واحد شباب. زين خلنا زين انظم لك. يلا انت هسه انت هسه ويا ابو المرسيدس هذا. يلا يلا ويا ابو المرسيدس حبيبي جاهز؟ يلا بس انزل ايدي. يلا يلا شدي شدي لك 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 جمال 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 البي ام. وين ما راح نوقف، ما راح نوقف، ما راح نوقف. اوبا اي منا خطره حج نغير مسار شيخ. لا لا بي لا لازم اروح ارده. اسف شيخ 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 روح ارده، خلينا نسوي روح ارده. ما اسمعك صوت السيارة عالي. اقول لك روح ارده، روح ارده. راح ارده مو احسن؟ ويا مرة ثانية؟ ويا اي روح ارده احسن. اي هذا ابو ماسس ابو الجناح وانت. يلا روح ارده. ذاك وياك الثالث. لا ذاك عوفه بعدين واحد واحد، لا روح ارده تصير خبصه. اي okay بس انزل ايدي يطلعوا. يلا شدي شدي يا بطل يا رب. واقعية واقعية كلش واقعية. وانا بعيد هو بعيد. اوب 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 شدي شدي بطنه شي. يلا تعال لحق. وين لحق؟ والله وحش سمعتي. تعال شيخي. لك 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 هذا فين خماجه؟ لا بعيد بعده. شيخ الله اسم الله عليك. شيخ عين والله شنو اقول لك كارثة كارثة. يلا ابو الكورفت عين والله. هسه هذا منو؟ جيب هذا، جيبه جيبه. ايتو والعيل. هوب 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 يا الله. بس انزل ايدي، بس انزل ايدي. واحد اثنين شد يا بطلة. نلتقي بالجحيم. شدي هوب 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 هوب. تعرف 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 تعرف. لك روح ارد تظل دايس مو تخفف، مو عبالها هماتي انا ندوس شو اسمه. لك عمي هوب. انا الاول، انا لو هو. مشكلة بال brake، ال brake نسيت اضبطه، بقيت ال brake البلادي ما يتحمل. ادعم الشيخ، ادعم الشيخ. الله اسم الله عليك شيخ، اسم الله عليك، اسم الله اسم الله اسم الله اسم الله عليك، اسم الله عليك. بيك ابو شارش بيك. وال brake مالتها مو قوي على هاي، بس ما شاء الله شنو هالاعظام اللي عندك خشن، ما صار بيك شيء. يلا ويا من؟ هذا بمارسيدس الزرقاء. تعال وين مارسيدس الزرقاء؟ يلا يا الله الله يساعدك العزيز. حياك. يلا عمي بس نزل ايدي يطلعون. يلا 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 ما عليك انت زايد ما يخالف. يلا نزلها. ظل يبطنش عشان هاي. النت لعب دور. اوب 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 تري يريد يغش العينتين. سلم لي. لا عندك سواق، لا عندك سيارات سريعة شيخ، ما تقول لي شنو انت. اوب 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 ال brake اللي لازم ادوسه البارحة يلا توقف اليوم. ماكو يا شيخ. شو وقفك هنا؟ انت ما تقول لي شو وقفك هنا. على العموم حجي ايه هاي السيارة هاي جبناها جديدة ان شاء الله. يا هاي مال اخو الشيخ؟ اي. حلو. خلي نزيد. يلا شد يا بطل. بعد ترجعة النمر ما تعود. النمرة الأولى سريعة كلش. بابا بروح عمك، بروح عمك امشي. خلينا نصب عليه. يلا تعال تعال يلا تعال يلا. 1 2 3. وغير تكملها قبل ترجع، غير غشيم. كان طلع لي والله. ما يقدرش ما يقدرش. ادعم الشيخ. هذا يدي وقف. انت ايش وقفك هنا؟ وين؟ انت ايش وقفك هنا؟ ما تقول لي وقفك هنا. مصيبة مصيبة انت. ايش وقفك هنا شيخ؟ رايح جاي علي شو شارع انا؟ يا اخي اصعد، ما عندكم ولا سيارة بيها خير. دي روح دي روح. اقول لك مع الصاروخ راح تجيك بالاخير. يا صاروخ. ضامي لك صاروخ. لا يابا. صاروخ. على نفسه صاروخ. خلنا خابر. ابو شوارب اذا غلبت ملكيتي كلها لك 33 مليون لك. رب والله قول والله. والله. ايش قوي؟ قاعد اخابر على الواتساب. الو علوش. علوش. اوه. اي هذا شنو صار يسوي السيارات هذا؟ جيب الصاروخ مالتنا تعال. حياك حياك. تبريد تبريد بالتحر. وينك وتبريد؟ وهذا لاغي. جت الصاروخ جت الصاروخ. عين ابو شارب. هذا شنو هذا؟ هذا سميه صاروخ. هاي شلون جبتها؟ مين بقيتها؟ شنو الجناحات هاي مين؟ اي ليش اسميها صاروخ قاعد؟ يا صدق صاروخ. حلو. طلع جناحاتها. هذا تحداك طلع. يلا والله يلا. 1 2 3. في مال لا ابو شوارب. قلت لي تعال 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 ابو صاروخ تعال تعال امشي وراي تعال. علوش علوش تعال علوش تعال وراي. يقول لك يجي وراي تعال. عزل عزل بيه ابو شوارب ما يسمعك. عزل بيه بيه عزل. خليج روح على ذاك ال side، روح على ذاك ال side، روح على ذاك ال side. يلا روح. يلا انا عد ها. يلا يلا 1 2 3. شد يا حبيبتي. عشان يا ابو شوارب قالك صاروخ. اصبر اصبر، ما هي بالمعدل تفتح. وانا 460 دامش 500. ذاك يا انا والله يا انا. شلونك حبيب قلبي ابو حسين؟ ها شيخ. حبيبي جيب لي اياهن انا ازودك اياهن. شيخ هاي السوالف لا تسويها بعد. يلا نزلوا هنا، نزل انزل انزل يلا انزل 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 انزل. صار صار. لا بشخك. تعال هو زعل. تعال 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 وين رايح؟ لا تزعل شيخ. انا صار لي شهرين ثلاثة اعدل بالصاروخ هذا. انت شو مسوي بالايام هاي؟ شو مسوي؟ غير شغلتي. ماكو حكي. غير شغلي. حاط له محرك ما طيارة شنو؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شنو الصاروخ وصاروخ شيخ؟ اخذ هاي البي ام، اخذ هاي البي ام لك. شيل المحرك مال هاي حوله لهاي. ايه لك عوش. يلا تدلل تدلل. هلا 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 ابو شوارب. عينك عينك عينك. يلا محتاج شيء؟ عين الله وياكم والله. خذوني زين دبوني وياكم بالطريق. يلا. روح شيخ فعط شيخ. وين تنزل؟ دبني بالطريق وياك انت وين ما انت هذا دبني.